Got broads in Atlanta. Twistin' dope, lean, and the Fanta. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Black X6. مرحبا يا شباب. شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم مصطفى ويوسف. من قناة جاردنز جاردنز TV. جيناكم تحدي جديد. اللي هو جوالك على راسك. جوالك على راسك. كلكم تعرفوا طبعا، ما يحتاج نشرح على التحدي. هواية جربوا هذا التحدي. خلونا نبدي. راح اختار علم الحيوانات. يلا. يعيش بالبحر. حوت. لا. قرش. اصغر. دولفين. عافية، نزل. بسرعة. منقرض. شنو منقرض؟ ياكل. ديناصور. نزل. ما اعرف شو، صعد. بسرعة. ناس تكرهه، طلع صوت اسود. شنو هو هذا؟ يطير، ناس تكرهه، تتشائم. غراب. نزل، ما اعرف، صعد صعد. صعد. لا لا، زين. ما اعرف، صعد. لو شنو هاي؟ اوقف بس خليني اتذكرها، شنو هذا؟ ركبتها طويلة. نعامة. نزل، ما تعرفه، صعد. فشي يستعملوه بالصيد. كلب. شيس، يلا نزل. ما اعرف، صعد. بالخشب. شنو بالخشب؟ طائر. نقرة خشب. نزل، ما اعرف، صعد. لك ما يصير. اوقف. ايدي شلجت، يلا. اوقف، ما اعرف، صعد صعد. ما كنت حيخلص. ما اعرف، صعد. بالبحر. حوت، ديناصور، دولفين، سمكة. طلعوا عليه. اخطبوط. لا، طلعوا عليه كرتون. سبونج بوب. سبونج بوب، سبونج بوب. ايش قد؟ سبع كلمات بس، فرة شوية هيجي. يلا. مو كلش. اي، شنو هو؟ فشي بالراس. براس؟ اي. هو حيوان غير؟ شنو اي. طيب؟ حيوان ناعم يصير بالراس عند الوسخين. قمل. قمل، اي. قمل. بسرعة، ما اعرف اللي فوق يقمز. لا، من يمشي يقدر، لا، اراد 4 شيلات يقمز عند قرون، يصيدوه موسم صيد. غزال. ايه، انزل بسرعة. يطلع ريحه وطي، لا لا، يشكشك ذا جسمه. شو اسمه؟ اي اي، قلنا اي قلنا اصعد، ما اعرف شنو هاي، اصعد، ما اعرف، اصعد. ها. شنو؟ يشبه الباب. يشبه الباب؟ اي. يشبه الباب؟ هو البط نفسه الاول. يمشي بالغابه، ضخم. غوريلا. لا، اقوى من الغوريلا. بالغابة يمشي؟ اي، نفس. فيل. لا، اقوى من الغوريلا، بس نفس الغوريلا. شمبانزي. شمبانزي؟ اصعد اصعد. يقمز. كنغر. اي، ما اعرف، صعد، نسيت اسمه، ما اعرف كل شيء هذا يا صاحبي. نقا اي، نقا خشب، يلا لا تخاف منه، اصبر. ما اعرف. مثل اصفر دائري بمثل شلون الشجر؟ برتقال؟ لا. هيك. رمان. لا. شنو هو؟ فشي هيك هالكبره. إيه. من فوق طالع شلون النخله. اناناس. اناناس. نزل، ما اعرف، صعد. حط على راسك، صعد. ابوي يحب ياكله. دائما يجيبه. انا احب بس. صغير، لا، هذا صغير. تفاح. لا، هذا صغير. شنو هو؟ ما ادري، ضاع الوقت، روح. ما اعرف شنو، صعد. نحب نسويه تمن. شعرية. لا لا. شنو هو؟ ليمون. لا، فشي صغار، فشي هذا صغار سويه. عدس. نزل، وين موكشي، صعد، مو مطلعك انا. شجرة ايدي. نقية شجرة يطلع بيها. برتقال. صغار، لا. طماطم. صغار، مجموعة، مجموعة. فيل. لا، مجموعة صغار. شنو هاي مجموعة صغار؟ مجموعة صغار يطلع هي كبرى، صعد. هو شنو هو يا ولد؟ عدم، ما اعرف، صعد. فشي كلش نحبه، اصفر. شنو؟ فشي. ليمون. لا، فشي اصفر. برتقال، موز. موز، نزل. تقول لي نقاك القرد. فشي دائري. برتقال، تفاح. نزل، ما اعرف، صعد. لك بسرعة. اقدر. فشي يسوي منه صمون. طحين. لا، قمح. لا، قمح قمح، يلا قاعد. فشي يسوي بديته. هم يتقلى يتقلى. باذنجان. باذنجان. يقول لي خلص، توصل لي شكله، مو تقول لي تقلى، ايش اسمه؟ ما صعد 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 صعد. ما اعرف، صعد. ينفتح هيك، ببطنه حبايه كبيره، ينفتح هيك. ينفتح. بطنه حبايه. فستق. لك يا ولد، كبيرة هيك، هي كبرت، تنفتح، فيها حبايه، فيها نومايه كبيره. معوخ. تقشره، القشر مالته يحرق مرات، لونه اخضر. كيوي. نزل، ما اعرف ذيك شنو صعب. سوي لنا صمون. حنطة، شعير. قمح. قمح. ماكو، ناقص نقطة. باع كلناها على الغداء وبالعشاء. شنو؟ باع كلنا على الغداء. فاصوليا. ايه، ما اعرف، صعد. شكلها هيك خضر طالع منها. اناناس. ايه، البيه لون اخضر وبي بنفسجي، هاي قدوته وبي نوايا صغار. اخضر وبنفسجي. اي، بي اكو منه اخضر، اكو منه بنفسجي. باذنجان. لا. موز. ذاك القدوته. يبدا بالعين. زيتون، عنب. ايه. هو هذا. ايه، ما اعرف، صعب. ما اعرف. زعتر، شنو الصبار؟ ما ادري، سنك سنك، اقول لك سنك، فراولة. ايش؟ يا ولد، ليش هيجي؟ ها، شنو هذا؟ لا، ليش؟ غير تحكي العالم. لا، فشي تلعبه اثنين بس يلعبوا، واحد قبال الاخر. طوبة. شو يسموه؟ شو يسموه؟ لا، واحد قبال. مضرب. لا. كرة قدم. اصعد، تنس. السلام. لا. عليكم السلام. لا، هاي شو يسموها؟ مصافحة، تحكي بالفصحى. يا ولد. تحكي لي بالعراقي. ها، شنو هاي؟ يقمز. اي، انزل قبل. جوعان. بطنك منفوخه. كرش. ورا ما تخلص. ممتلئ، شبعان، شبع. ما اعرف، اصعد. يركض. ده يهرب، انزل. ده يعيط. اي، انزل. ده يتسلم. لا. لا، ده يصعد، ده يشلع. ده قبض، نزل. ده يقطف، ايه، ده يقشر، ده يغسل. ده يغسل، نزل. ده يدوس. لا. ده شنو؟ ده يشغل. لا. ده يرسم. ده يرسم. ده يغني. نزل. ده يلعب سله. اي، الشبه بالك عقد قران، صعد، هاي بالله ما نصلي، شو يسموه؟ بس صلي. سجود. سجود. شو هذا؟ ها. ايش دا تسوي؟ تأنس. إيه. بسرعة، اللي جوا. ما اثنين عبرك، يلا. كافي. كاسل. إيه. الطب مكاني عندي. مصعد. عندي. مصافحة. إيه، سلام. ليش بطيء؟ مو بس كلمة واحدة مو. بطيء. دمع، شنو صعد؟ مبارزة، شنو صعد؟ جاوبنا منك هاي. وقف، هاي نلعبها. اي، هاي شو يسموها؟ اصحك خلص وقت. نزيت. تعبان. لك لا. تعور. دير عليك. دير عليك. صعد. ده بارك لك. تفريك؟ لا. استرخاء. مساج. الله اكبر. سجود. صلاة، الله. ليش؟ سحب. ايه، بالقاعد. ده يسحب. ايه. خايف. لا يا ولد، شوف. صعد صعد، يتعلق. هنا اكو حبل حبل يجر. لا، صعد، ده اطلع مكان. مرور. خروج. يا ايش فيك؟ هاي شو ادوات؟ فشي تحتاجه حتى تخلي فشي يستوي. من زيت. لا، من دهن. لا، من تطلع قهوة. لا. فحم. عافية، نزل فشي نخلف بيه. سيليكون. عافية، الالمنيوم. خاشوقة. شو يسموها بالفصحى؟ ملعقة. عافية، فشي تاخذه من القاع. تراب. لا. شي لا. حصو. شو يسموها كبيرة؟ طابوقة، شنو؟ بالحاء. ما ادري، ما اعرف. حجر. فشي تستعملها حتى تنظف به حلقك. فرشة. لا. فرشة اسنان، معجون لا. اسنان. معجون اسنان. فشي تحط عليه اشياء مثلا تستعمل. ميز. شو يسموها؟ طعام. طب. ميز طعام. فشي. سكينة. عافية، نزل فشي. قص، شنو هاي؟ لا. شفرة. لا. مسطرة. مسطرة، نزل. اشر لي مثل القلم، مو تأشر لي. حاسبة. نزل. صينية. لا. لا، معون. لا. نعم، ما اعرف. جدر. فشي يخلي شي طيب، حطه يخليك طيب. ليمون. لا. شو يسموه؟ ملح ملح ملح. عطر. اصعد اصعد. العب. صعد. إيه. ما اعرف شنو، صعد في عطر. بلافيف. لا. بعد وفول. لا. برغي. نجيب. فشي تلبس بالشتاء. درع. بالشتاء. لا لا، خلصنا. بالفرحة. ما اعرف شنو سترة. ايه يلا، بس هاي مجموع ورق. تكبسن. لا. كبس. لا. كابسة. لا، ليش بنبدين؟ ما اعرف عاد. بيش تتمشط؟ بالفرشة. فرشة، بيش تمشط؟ اي، ما اعرف عاد، ما اعرف. ما اعرف. ما اعرف، ما اعرف. فتشي بالبحر، كرتون كرتون. شنو كرتون؟ كرتون سوى منه فتشي بالبحر. اسفنج. اي. سوي منه كرتون اسفنج. فتشي تلازمه. اني تليفون. اي، فتشي نلبسه من نطلع. هدوم. لا، من نطلع. حذاء. لك لا، وين فتشي؟ نايم النبي. ملابس. لا لا، بنطلون. اصعد. فتشي تقص، تقدر تقص بيها. سكينة. لا. شفرة. اي، فتشي تحط بيها على الاكل شيء حاط عليها. طاولة، طاولة. اي، طاولة. طاوله، اي. فتشي طن طن طن. طبعا. مطرقه. ورق الالمنيوم. طبعا، الصينيه. يلا بسرعة. ما طار الوقت، داخ عقلي. وهيك خلصنا التحدي، نتيجة كانت 31 نقطة ويوسف 23 نقطة. نتمنى انه عجبكم التحدي، لا تنسون اللايك والاشتراك، حتى اذا ما عجبكم التحدي اكتبوا لنا بالتعليق شنو الاشياء السلبية والايجابية حتى نصححها لكم. ولا تنسون اللايك والاشتراك والشير. ونشوفكم التحدي الجاي.